فدوة فدوة صاير منو ماتت؟ فوزية ماتت، فوزية اختي ماتت. يا باي يا باي يا باي يا باي، يا ستار يا ربي. ماما ماما شكو ماما؟ ولكم ماما هسه خابرتني نوال بس خالتكم فوزية تقول أمي ماتت، فوزية ماتت، أختي ماتت، فوزية اليوم بالحلة ماتت بالمستشفى. الله يرحمك الله يرحمك خالة فوزية، خطية ماما شلون الزبينة؟ احنا وين نروح؟ نروح للفاتحة لو وين نروح؟ لا سعاد يا فاتحة، ماكو فواتح غير كورونا ومانعين الفاتحات، ما نروح. لا ماما ماما انت نبقى بالبيت، أنا وشوكت ياخذني نبقى هيج يومين من الفاتحة ونرجع، شو نسوي الآن؟ عمة فدوة لعينك تاخذين شوكت، أخاف عليه فدوة، وين تاخذي؟ الوضع مو زين هناك ينتقل الكورونا، فدوة خذي نوفل وياك وروحي، شوكت لا تاخذوه. أقول لك مو وقت هالكلام هذا حنفوشة، شوفي ماما صاير بيها ومنهارة وأعصابها تلفانة، أختها ميتة، عاد من يروح وياها؟ لازم رجال يروح وياها، شوكت خلي يروح وياها، نوفل ما يقدر يروح، عنده شغل ما يقدر يروح نوفل. لا لازم نروح ماما، روح بدلي ملابسك وانا مخلي ابدل ملابسي على مود نلحق ونروح. الله وياكم. أقول لك ماما فدوة سلمي لي على بنات خالة هواية، قولي لهن سعاد ما قدرت تجي، وأول ما توصلين إن شاء الله بالسلامة اتصلي بي على مود تطمنيني عليكم. إن شاء الله يما إن شاء الله واصل سلامك، انت هم دير بالكن على نفسكن، لا تطلعن، أي شي تحتاجن خابرني، وأنا بالثلاجة مخلي شغلات خاف تحتاجن شي. شوكت حبيبي فدوة دير بالك على نفسك والبس كمامات وعقم ايديك. إن شاء الله، يلا في مان الله. من هسه اختنقت، هاي أول مرة شوكت هيج راح يروح يومين وما يبقى بالبيت، بالي يمه. هالرصاصة أكون بهالبطن إن شاء الله. شفتيها شلون؟ بس اسأل على شوكت، خطية ماما فشلت، تقول شوكت دير بالك على نفسك. هي الله لا يوفقها إن شاء الله، خطية ماما بقت فشلانة، تقول بس شوكت، تقول دير بالك على نفسك، بالكذب ما قلت الماما دير بالك على نفسك خالة، الله لا ينطيها إن شاء الله. أقول لك إني عادي امشي خلي نروح نلبس أسود، هاي حنفوشة تروح تفضحنا لأمها تقول خالتهن ماتت وبالكذب ما لبسن أسود، خلي نروح نلبس أسود. ها نوفل شلونك؟ البقاء في حياتك. ليش؟ منو مات؟ يا صدق كذب نوفل، غير خالتك فوزية ماتت بيتهم بالحلة، وهسه راح شوكت وأمك. يوم عودة عبالي شنو ما تقولي لي هو منو الما يموت؟ اقول لك هاي صديقتك امك ذي ليش ترد مني مطلقتها؟ ليش كل شوي تسوي حساب اسماء وهمية وتهدد بيه؟ ترى قولي لها اجي اطيح حظها. هاي ايش فيك نوفل؟ ترى اني علاقتي بامك ذي قلت مو نفس قبل، من تزوجت بعد علاقتي قلت بيها، وقبل فترة خابرتها اصلا قالت اني دا افكر اتزوج، يا نوفل يا بطيخ. ما أعرف شو أسوي، ما أعرف شو أسوي، كل الطرق استخدمتها وياك ما تموتين، ما أعرف شو أسوي هسه أني، أخليش بالشمس، ما أنطيش أكل، ما يفيد ويا 7 أرواح عندك، الله بلاني بيك بلوة، شو أسوي هسه أني يا رب ما أتحمل. ما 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 أصدق، ما أصدق أنت بنتي، أنت بنتي ما أصدق. ما أريد كل شي، ما أريد بس تموتين، بس تموتين وأخلص من عندك، مليت أنا بنية شابة حابة أشوف حياتي، حابة أتزوج، شنو أبدل حفاضاتي، شو أبدل ملابسي، شو أنطيك أكل، حابة أطلع أطب متقيدة، أنت مقيدتني. يا يما. حبيبة ماما الحلوة الحلوة. دوم الفرح يا رب يجمعنا، الحمد لله والشكر، الله رزقنا ببنية. أقولك أمل، شنو راح نسميها؟ الحمد لله والشكر، الله رزقنا بالذرية الصالحة، وهاي البنية إن شاء الله راح تشيل كبرتي من أكبر وتشيل كبرتك، وراح أسميها بنين. بنين. ليش هيك، ليش هيك؟ بنين بنين. هلو عصام، شلونك؟ شخبارك؟ آسفة كنت يم ماما، تعرف ماما مريضة ومبتلية بيها. اوف يا عمري، غير ظل بالي عليك، اقول وين راحت هاي، بالي كله يمك. عصام مليت، أنا مليت من ماما، تعبت. أبدل حفاضاتها، أوديها أسبحها، أبدل ملابسها، أسوي لها أكل، أريدها تموت ما تموت، حتى أكل ما انطيتها وبقت عايشة، موتتني. وليش هالتعب هذا كله يا عمري؟ الطريقة كلش سهلة يا حياتي يا قلبي، أنا عندي إلك حل. من تنطيها أكل ذبي لها زرنيخ بالأكل، ورا ساعة نص ساعة تموت، وهي منا مريضة، يعني ما حد ما راح يسألك ويقلك، لا من شاف ولا من درى. يا عمري انت يا روحي. ما أدري عصمت، أنا هم من هواي فكرت بهذا الشي، أخلي لها زرنيخ، بس خايفة ما أتجرأ هيج أسوي، شلون؟ يا عمري يا قلبي، صيري جريئة على مودي، على مود حبنا، على مود أنا أتزوجك وأجي أقعد يمك، وإذا هاي نبيع البيت ونشتري شقة على قدنا، يبقى لنا فلوس نرتاح ونعيش أحلى عيشة حبيبي. ما أعرف، انطيني كم يوم أفكر بالموضوع. يلا bye bye. هاي الزرقاء مصدقة أنا أحبها، هو أنا خلي أحصل بيدي البيت مالتها وأطقها سفن. ها ماما، شلونك؟ شخبارك؟ الحمد لله أنا زينة، أنت شلونك؟ الله يسلمك. إي دزيت لك رسالة على الماسنجر، قرأتيها؟ إي أنا أدري شو ماتت هاي خالتهم. إي فوزية بالحلة، مريضة وماتت. أقول لك ماما فدوة دي، تعالي خلي أخذ سونار، تعالي روحي للطبيبة، يلا انتظرك، تعالي علي. هاي يوم البقاء في حياتكن، يوم سودة علي خطية حنفوشة، قالت لي خالتكن ماتت. البقاء في حياتكن إن شاء الله آخر الأحزان. حياتك الباقية خالة، أشكرك، تسلمين. يلا يوم حنفوشة امشيني، خل نروح للطبيب ناخذ السونار، إن شاء الله كل الخير يطلع يمه. إيه نريد تفرحونا، مو تقولون بنية، إن شاء الله ولد، نريد إحنا ولد. إيه إن شاء الله ولد، إن شاء الله يطلع ولد وأفرح شوكت وعلى عناد اللي يكرهوني. عساك ما حبلتي بولد يا حنفوشة يا بنت حواء، إن شاء الله تطلعين حامل ببنية وتموتين قهر وفشلة. ها دكتورة فدوة طمنيني بشريني، شبين ولد لو بنية؟ إيه السونار مالتك واضح واضح، هيك هي. ألف ألف مبروك، انت حامل ببنية، بنوتة حلوة. عزل عزات يا حنفوشي، هسه شلون بيك من عيالك؟ شي خلصت منهم من حمواتك الوقحات، حامل ببنية وحامل ببنية ما طلع ولد وراح تفشلين. اوف الله يساعدك يا يمه على هالعيال هذول. شنو هالحكي هذا والتخلف؟ ليش شبيه البنية مو خير ونعمة؟ شبيهن البنات؟ شنو هالتخلف؟ لا لا تفكرون هيك، ما يصير، الله ما يقبل. لا أكيد، الحمد لله الحمد لله على الذرية الصالحة، الله إن شاء الله يرزق كل واحد محروم من الذرية، أهم شي تطلع البنية صحة زينة وبعافية، هذا اللي أريده. وأنا مقررة قلت إذا صار عندي بنية راح أسميها عسل.